الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل يا أيها الكافرون قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله سمع الله لمن حمده. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لك الحمد كالذي تقول وخيرا مما نقول. اللهم لك الحمد حمدا لا يبلغ قائله الثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. نحمدك بما حمدت به نفسك قبل حمد الحامدين فأنت للحمد أهل وأنت العليم بما تستحق من الثناء والحمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت وقنا شر ما قضيت وقنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم ونتوب إليك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم اغفر لنا خطأنا وجهلنا وإسرافنا في أمرنا واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. اغفر لنا ذنوبنا ما علمنا منها وما لم نعلم يا رب العالمين يا خير الغافرين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث فأصلح لنا شأننا كله
ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلينا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نسألك الأمن يوم الخوف. اللهم إنا نسألك الأمن يوم الخوف. اللهم إنا نسألك الأمن يوم الخوف، ونسألك النعيم يوم العيلة، ونسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة يا رب العالمين. يا ربنا يا من ليس معه رب يدعى ولا فوقه خالق يخشى، وليس له وزير يرشى، وليس له حاجب يرشى ولا وزير يؤتى. يا من لا يزداد على كثرة السؤال إلا جودا وكرما، وعلى كثرة الحوائج إلا تفضلا وإحسانا. إلهنا نسألك اللهم في هذه الليلة المباركة وفي هذا الجمع الكريم الحاضرين والسامعين أن تغفر لنا مغفرة من عندك، وأن تتجاوز عنا، وأن ترفع عنا هذا البلاء وعن أمة الإسلام يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تغفر لنا وأن تلطف بنا وأن تصلح أحوالنا وأن ترفع هذه الغمة يا رب العالمين. إلهنا عبادك هم الفقراء إليك وأنت الغني. إذا أساءوا حلمت وأمهلت، وإذا أحسنوا تفضلت وقبلت، وإذا أذنبوا سترت، وإذا استغفروا غفرت، وإذا ولوا دعوت، وإذا دعوك أجبت. نسألك اللهم ونحن على بابك واقفين منتصبين راجين خائفين، والمنة لك علينا أن لا تردنا خائبين، وأن تستجيب لنا وتقضي حوائجنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك أن تحمي حوزة هذا البلد الكريم، وأن تحفظه من كل سوء ومكروه، ومن كيد كل كائد، ومن مكر كل ماكر يمكر الليل والنهار يا رب العالمين. اللهم احفظه في أمنه وإيمانه وعقيدته وأخلاقه وولاة أمره وعلمائه وجنوده وحدوده وأطبائه وكل من يعمل فيه متطوعا يا رب العالمين، وكل من يعمل فيه لصالح هذا البلد وهذا الدين. اللهم اجزهم خير الجزاء شيبا وشبابا رجالا ونساء، من علمنا منهم ومن لم نعلم يا رب العالمين. وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى، وولي عهده يا رب العالمين، إنك سميع الدعاء. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، ونعوذ بعفوك من عقوبتك، ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد على كل حال، كالذي تقول وخيرا مما نقول. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.